مساء الخير. النهاردة هنتعرف مع بعض على محتويات حقيبة كرياتيف متاهة. هي وسيلة تعليمية موجهة بالأساس لتعديل سلوك الطفل أو تعليم وتدريب الطفل على مجموعة من الروتين والسلوكيات اليومية الصحيحة. في البداية مهم ننمي كم مهارة كده عند الطفل قبل ما نوصل لمرحلة الكروت، زي الانتباه والإدراك والذاكرة ومهارة حل المشكلات والمهارات الحركية وطبعا مهارة اللغة. أول حاجة عندنا ماكيت كبير على شكل متاهة. الماكيت خامة كويسة جدا للأطفال، مش هتتأثر بالمية، سهلة التنظيف، تقدر تتحمل قبضات الطفل القوية. مهم قوي ان الطفل يدرك شكل ومفهوم المتاهة، يعرف فين البداية وفين النهاية، ازاي يمشي جوه المتاهة. احنا ممكن في البداية نعلم الطفل او نعرف الطفل انه المربعات دي هي حاجة زي شباك بينقلنا على الطريق اللي بعد كده او الطريق المفتوح. مهم كمان ان الطفل يدرك لشكل المتاهة نفسه، ويفرق ما بينه وما بين الخلفية بتاعة المتاهة وايه محتوياتها، يعني يفرق ما بين الشكل والخلفية. بعد كده الطفل فيها هيمشي جوه المتاهة عن طريق الصلصال، ده لتقوية العضلات الدقيقة اللي هي خاصة بأصابع الإيد. وطبعا المهارة دي مهمة جدا، هيستخدمها في حاجات كتير قدام. بعد كده بقى لو اتأكدنا ان الطفل خلاص تمام بقى قادر ان هو يتحكم في عضلات ايديه او في عضلات الاصابع او يقدر يمسك القلم بشكل صحيح، هنا ممكن ان احنا نخليه يستخدم القلم الماركر اللي مع المتاهة، ان هو يمشي جوه المتاهة بواسطة القلم الماركر، وهو قلم سهل المسح عن طريق الممحاء اللي جاية مع كمان عندنا جاي مع كل حقيبة بروشور بيوضح المحتويات بتاعت اللعبة ايه، كمان في شرح للعبة او ايه المهارات اللي الحقيبة دي الادوات بتاعتها بتشتغل على على اي مهارات بالظبط. كمان فيها وصف للكروت ولكل اداة ولكل كارت عامل ازاي. بعد كده في مرحلة الكروت، احنا قلنا انه الكروت كل كارت فيه ملون بلون، وده ظاهر واضح في البروشور اللي هيبقى موجود معانا. البروشور موضح كل الكروت اللي عندنا مقسمة ل11 مجموعة، كل مجموعة بتتكلم عن سلوك او روتين معين موضحين في البروشور. كل مجموعة واخدة لون معين وده واضح في البروشور، وكل مجموعة عبارة عن مجموعة من الكروت أحداثها مسلسلة. كمان ظاهر ومكتوب في البروشور كل كارت في المجموعة نفسها بيتكلم عن ايه. طبعا احنا مهم ان احنا نستخدم الاسلوب واللغة المناسبة لادراك وبيئة الطفل، لكن طبعا البروشور هو وسيلة توضيحية للام او الاخصائية اللي بيشتغلوا مع الطفل. اول حاجة علشان نشتغل الكروت مع الطفل يفضل ان احنا يكون على خلفية بيضاء او خلفية سادة حسب المتوفر يعني وقتها معانا. هنبدأ نعرض الكروت مستوية مستقيمة قدام الطفل، ونبدأ نتكلم عن كل كارت فيه ايه وبيمثل ايه الكارت ده. بعد كده نبدأ نعرض كل الكروت بعد كده بالترتيب، ونبدأ نتكلم عن كل كارت بالشكل ده. كل كارت مفضل انه يكون ما بينه وبين الكارت التاني مسافة علشان الطفل يدرك لتفاصيل كل كارت لوحده. في المرحلة اللي بعد كده ممكن الطفل هو اللي يبدأ يحكي لنا عن كل كارت ايه الحدث اللي بيحصل فيه، ونتأكد ان الطفل بيطبق السلوك ده او الروتين ده في الواقع في خلال يومه. بعد كده هنمسك مجموعه اللي احنا عندنا المجموعات مقسمه من بدايه مجموعه من 3 كروت لحد ما نوصل ل8 كروت. احنا هنا كده اتاكدنا ان الطفل ادرك لمجموعه من السلوكيات او سلوك معين، ادرك للكروت او للوسيله التوضيحيه البصريه اللي احنا عاملينها، اللي هي عباره عن الكروت والصور الموجوده معانا. هنبدا بقى نخلي الطفل يحط كل كارت في المتاهه، طبعا مع الصلصال او القلم الماركر حسب هو هيشتغل بايه وحابب يشتغل بايه. وكمان نستخدم الوسائل والادوات اللي بتحقق بالنسبه للطفل اكبر قدر من الانتباه والتركيز. هنبدا نحط في البدايه هنا اول كارت، بعدين الطفل هيمشي بالقلم الماركر او بالصلصال عشان يوصل يحط تاني كارت، وهكذا لحد الطفل ما يخلص المتاهة كلها وكل الأماكن المخصصة لوضع الكروت اللي هي المربعات اللي عندنا، لحد ما يخلص
الاماكن بتاعتها تماما، ويحط كل كارت بالترتيب حسب السلوك اللي هو بيتكلم عنه او اللي احنا بنتكلم عنه. كمان خليناه يطبق في خلاله يطبق الحاجات دي في خلال اليوم بتاعه. هنا بقى هيجي دور ان احنا نتأكد ونقيس فعلا مدى التزام الطفل بمجموعة السلوكيات والروتين اللي احنا علمناها. وهنا هيجي دور الجداول اللي معانا، او الجدول فيه السلوكيات اللي احنا الموجودة عندنا 11 مجموعة، اول كارت منهم بقى. الجدول عبارة عن من السبت الايام من السبت للجمعة. هنبدأ نحط للطفل هيجي كمان مع الجدول يا اما الاستيكر النجوم ده او ده في الحقيبة بتاعتنا هيجي حاجة من اتنين من الشكلين دول، حاجة من الشكلين دول. بعد كده هنبدأ نقيس بقى. الجدول ده ممكن يتعلق على باب أوضة الطفل أو في مكان مميز في البيت أو في حقيبة الطفل لو احنا في المنزل، في المركز أو في مركز أو في الفصل أو في مدرسة يعني. بعد كده نبدأ نقيس بقى مدى التزام الطفل بالسلوكيات، هو فعلا بيطبقها في خلال اليوم ولا لا. طبعا هنشجع الطفل من خلال وسيلة بصرية تانية، وسيلة تفاعلية وتشجيعية وتحفيزية، وهي عبارة عن النجوم. هنحط قدام كل سلوك النجمة. لو الطفل أدى السلوك ده في اليوم السبت مثلا، الطفل أدى السلوك ده في خلال اليوم واحنا متأكدين من ده، هنبدأ اتفاق مع الطفل كل ما يدرك كل ما يلتزم بسلوك في اليوم هنحط له نجمة، السبت الحد الاثنين وهكذا على كل السلوكيات اللي معانا. طبعا على حسب احنا بنقيس سلوك ايه، يعني احنا ممكن نكون عودناه على سلوك 1 أو 2 أو 3 أو كل 11 سلوك اللي معانا. الجدول التاني، احنا هنا الجدول التاني علشان يساعد على استمرارية الطفل على انه يفضل منضبط او ملتزم بمجموعة السلوكيات والروتين اللي هو اتعلمه. فهيبقى عندنا كل روتين برضو الروتينات موجودة فوق، اسمائها موجودة فوق. وهنا بقى مكافأة اسبوعية وشهرية على حسب عدد النجوم اللي احنا جمعناه في المربع او في الجدول الاول. هنبدأ بقى نشوف المكافآت الاسبوعية. طبعا هنبقى متفقين مع الطفل لو في خلال الاسبوع انت جمعت عدد نجوم معين او التزمت بكل النجوم بقت موجودة في كل الايام او في كل الاسبوع عند سلوك ما معين، هنبقى بنشجع الطفل تشجيع مادي. احنا بننوع ما بين التحفيزات، ما بين انواع التحفيز والتشجيع بالنسبه للطفل. فهيبقى فيه هنا وقت المكافاه الماديه اللي احنا كده كده في المجمل ممكن نكون بنجيبها للطفل، هديه معينه، خروجه معينه في اخر الاسبوع، اكله معينه، حاجه معينه يعني. هنتفق هنربطها بادائه للسلوكيات دي، وهنبقى متفقين انه يا اما عن طريق تجميع عدد نجوم معينه او عن طريق ان هو اتم سلوك معين في خلال الاسبوع. وطبعا بعد ما يكبر او يعني في خلال بقى الاستمرارية مكافأة شهرية و3 شهور لحد ما نوصل لسنة كاملة الطفل بيلتزم انه، وده ممكن نطبقه على اي سلوك اخر يعني. بس احنا نبقى بنتأكد من خلال الجدول ده ان الطفل ادى التزامه وانضباطه بمجموعة السلوكيات والروتين اللي احنا اتكلمنا عنه. في حاجة اخيرة حابة انوه عنها، البرنامج ده مش اقل من 6 شهور يتحقق مع الطفل. طبعا كل طفل على حسب عمره وعلى حسب قدراته الفردية وعلى حسب مستوى التأهيل اللي هو عنده، لكن مهم قوي ان احنا كل مرحلة من المراحل اللي عندنا ناخد وقتها كويس قوي ونتأكد ان الطفل ادركها وبيعملها بشكل مستقل بدون مساعدة تماما مننا، علشان هو ده الهدف اللي احنا حابين نحققه يعني من خلال الوسيلة دي. وبس كده، شكرا ليك.